دونك ديجا خرجنا هاد التمرين هذا الانتيغرال هذا. دونك لقينا واحد الانتيغرالي سامبل ساهل. دونك نحاول نخرجو هذا وهذا، وزاد ديجا خرجنا تا هو انتيغرال دو بيش. كان في واحد الاكزامان بلا ما نعاودوه. دونك راه شفتو الاكزامان مخودي من تيتي ياك، حنا اصلا تيتي ديال اس ام بي ده. دونك نخدمو دابا هنا ياك. الو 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 اكس اس 3 اكس ناقص واحد دي اكس. الوغ قلنا هذا اش واحد بي دي اكس وهادي واحدة كي دي اكس. الوغ اش عندنا اش كذا كيدير كي بحال قلنا بي دي اكس على كي دي اكس. دونك اشنو كنخدم هنا؟ بطبيعة الحال فراكسيون غاسيونيل ماشي فراكسيونيل، غاسيونيل. مزيان. الوغ شوف، دونك نذكرو الايزيتاب الاول. دونك ايتاب الاولى شنو هي ان خاصها كيو دي اكس كون كبر، خاص الدوغري ديالها كيو دي اكس خاصو يكون كبر من الدوغري ديال بي دي اكس. مزيان. على هادي كانت 3 هادي خاص تكون هادي كانت 4 خاص تكون 3 هادي كانت 2 خاص هادي تكون 1. شوف انا واش هذا الشرط محقق ما حققش. الوغ خاصني ندير اش لا محققش، فكتقول لي خاصني ندير اش ديفيزيون يوكليديان. مزيان. دونك خاصني ندير ديال ديفيزيون يوكليديان. ندير هذا وهنا اكس ناقص واحد وهذا اكس أس 3. علاش كندير انا القسمة الإقليدية؟ فالقسمة الإقليدية كتفيريفي ليا الشرط هذا باش ندوز ليطاب الثانية ياك. دونك هنا باش خاصني نضرب اكس أس 3 خاصني نضرب ان سو دو ياك اكس او كاري عطيني هو اكس أس 3 ياك. دونك عطيني هي ناقص واحد على جوج هي زائد واحد على جوج اكس او كاري. دونك تمشي على زيرو وتبقى واحد على جوج اكس او كاري. دونك اكس أس 3 شحال كيساوي هو واحد على جوج اكس او كاري فوا جوج اكس ناقص واحد زائد هذا زائد واحد على جوج اكس او كاري. مزيان. دونك البان ياك. دونك نمشي نشد هذا ونعوضو بهذا، نشد هذا كامل ونعوضو هنا. دونك تبقى لنا هي واحد على جوج اكس او كاري فوا جوج اكس ناقص واحد زائد واحد على جوج اكس او كاري. جوج اكس ناقص واحد. الو غادي نمشي مع هذا ونمشي دي اكس نمشي مع هذا وهذا غنديرو بوح ياك. الو هنا الشهادة عطينا هي واحد على اكس او كاري دي اكس زائد واحد على جوج اكس او كاري جوج اكس ناقص واحد دي اكس. باين ياك. شدينا هذا كامل وهذا وعاد شدينا هذا كامل ودرنا هنا ياك. هذا كامل ودرنا هذا كامل هنا. دونك هذاك مشى مع هذا وبقى لنا هذا هو هذا مشى مع هذا. دونك راه باين ساهل ياك. دونك اجبنا هنا. دونك هذا راه باين واحد على جوج اكس او كاري تي دي اكس زائد واحد على جوج اكس او كاري جوج اكس ناقص واحد تي دي اكس. مزيان. الوغ شوف تاني نفس الحاجة ياك. تاني عبارة عن اش بي دي اكس وعبارة عن كيو دي اكس. هادي راه حلها ساهل ياك. باين هادي راه اكس 3 على 3 وخليتها للآخر عاد نديرها مع هذا حتى درتها من ديبار غتخليها غتقدر تخليها عندك واحد الاحتمال تخليها. اما درتيها لا خليتيها غادي تجمع داكشي كلشي في دقة واحدة. دونك انا كنفضل انا خليتيها للآخر ودير كامل تخليه مثلا ساهلة. الو دونك واحد على جوج دونك اكس او كاري دي اكس. دونك هنا ثاني خاصني ندير ديفيزيون يوكليديان محققتش الشرط. دونك هذا خاصو يكون كبر من هذا ولا لا؟ هذا خاصو يكون كبر من هذا هذا خاصو يكون كبر من هذا. نعاودها مرة 50 مرة نعاودها ما عنديش مشكل. غير تدخل لك الراس ما عنديش مشكل.
هاد فراكسيوناسيون يدخل لك الراس. ونخدم معاكم انتيغرال لو بيوش تا هو امثله بزاف باش تدخل لكم الراس بزاف ساهل. دونك غندير هنا اكس ياك اكس اي واحد على جوج باش عطينا ضربنا دونك ناقص اكس على جوج. دونك هنا عطينا زائد واحد على جوج اكس. دونك زيرو زائد واحد على جوج اكس. مزيان. دونك مغتنيش بلاصة ندوز ولا نستعمل الورقة الأخرى. دونك واحد على جوج اكس او كاري تي دو اكس ياك زائد واحد على جوج. دونك شوف هادي اجي نعوضها بهادي. شوف اكس او كاري شكون كيساوي هاد اكس او كاري اش كتساوي؟ كتساوي هادي اش كتساوي؟ هادي كتساوي هادي فوا هادي زائد هادي. لا هي جوج اكس ناقص واحد فوا واحد على جوج اكس زائد واحد على جوج اكس نيت. شوف نقدروا مثلا كاع نديرو حنا هداك ما تيقش. لا شوف مثلا ما تيقتيش قدرت دير تنشر هي عطيني اكس ياك عطيني اكس وكاري ياك ناقص واحد على جوج اكس هاي زائد واحد على جوج تمشي هادي مع هادي وتبقى غير اكس وكاري راه باين. دونك كنعوضها بجوج اكس ناقص واحد واحد على جوج اكس زائد واحد على جوج اكس فاش على جوج اكس ناقص واحد. دونك هنا تي دي اكس بطبيعة الحال. دونك نمشي هادي مع هادي ونديرو بطبيعة الحال هادي كلها زائد هادي كلها ياك. دونك واحد على جوج اكس او كاري تي دي اكس زائد واحد على جوج اكس. هاد حيت نمشي مع هادي تبقى غير هادي ياك زائد واحد على جوج اكس فوا جوج اكس ناقص واحد تي دي اكس. مزيان. دونك مزيان. دونك التعديلة ساهلة ياك غتبقى واحد على جوج اكس او كاري تي دي اكس زائد واحد على ربعة. دونك واحد على جوج نمشيو على واحد على جوج وتبقى لنا واحد على ربعة ياك اكس تي دي اكس تي دي اكس التالي منساوهاش زائد حيت كنكتب الزربة. دونك نتوما خاصكم تفهمو معايا الزربة. كنضحك اكس ناقص ولا على اكس ناقص واحد. عاوتاني غنديرو اش شوف عاوتاني غنديرو فراكسيوناسيون. علاش؟ حيت هذا خاصو يكون كبر من هذا. هذا خاصو يكون كبر من هذا. على خاصو يكون كبر من هذا حيت هذا بي دو اكس كيبان على وهذا بي دو اكس خاصو بي دو اكس يكون كبر من هذا ياك. دونك كيبان على التالي اش غنديرو وغير باينه قدرت باين كيفاش دير ليها ولكن دير كاسم اقليدي باش تبان ليك مزيان. دونك هنا جوج اكس ديما لتحت كنديرو هنا والفوق كنديرو هنا حيت الفوق هو اللي بغينا يكون صغر حيت كنكبرو هذا وكنصغرو هذا لا درتي هاد القضيه هادي ياك. دابا هي جوج واحد على جوج ياك. دونك ناقص اكس زيرو. دونك زائد واحد على جوج. دونك اكس كش كيساوي هي واحد على جوج فوا جوج اكس ناقص واحد زائد واحد على جوج وداكشي راه صحيح اللي. دونك نعوض ياك هذا هو صح ياك هذا هو صح. دونك شوف واحد على جوج اكس او كاري تي دي اكس زائد واحد على ربعة اكس تي دي اكس زائد واحد على جوج ونعوض اكس بهاد الفالو غادي كامل ياك. عطيني واحد على جوج اكس ناقص واحد زائد واحد على جوج وعلى جوج اكس ناقص واحد. دونك تمشي هادي مع هادي لاحظتو معايا راه غير التكرار اللي كنديرو تكرار
وواحد الحاجة اللي انتهوا مع الوقت. دابا هادشي ماشي صعيب ولكن طويل، يعني خدوا بالكم من الوقت، عامل الوقت حاجة مهمة، يعني ترينيو قبل في الدار وسير باش ما تندموش انك ما تبقى عليكم الوقت، نتوما عارفين ويبقى ويضيع عليكم الوقت. دونك خدوا بالكم هاد القضية هادي ياك. زائد 1/4 إكس تزائد إكس زائد. دونك هذا تمشي مع هادي. لاحظ معايا هنا مزيان، لاحظ معايا شوف. دونك 1/2 ياك. تبقى 1/2 تيجي إكس. دونك هادي مع هادي 1/2 تيجي إكس ياك زائد اش زائد بطبيعة الحال 1/2. شوف هادي تمشي مع هادي ياك، زعما تمشي مع هادي. دونك هنا نفرقوها بوحدة وتكون مضروب في 1/2 زائد هادي واحد ديالها بوحدة عاوتاني، فهمتي؟ هادي فوق هادي كلها غتمشي هادي مع هادي تبقى 1/2 هي هادي زائد هادي نضرب في هادي ياك. كونفينت لي بون 1/2 جوج إكس ناقص 1 تيجي إكس. بحال فرقنا عليهم غير المقامات، وهادي حيت مضروبة بجوجهم، مضروبة في هادي وهادي. مزيان فرقنا المقامات، يعني هذا المقام ديالها وهذا المقام ديالها وضربنا في 1/2. مزيان مبغيتش نديرها بالزربة، مبغيتش نديرها حيت أكتري غادي تلف ولا. دونك سيدي دونك نحاول ندير هادشي. دونك 1/2 إكس أو كاري تي دو إكس ياك زائد 1/4 إكس تي دو إكس زائد. شوف هنا شوف معايا مزيان. دونك 1/2 هي 1/4 ولا نخلوها كاع 1/2 إكس. دونك هادشي ساهل زائد 1/2 تي دي إكس جوج إكس ناقص 1. دونك راه هدا باين ياك، هدا باين هدا لي خاصنا نبينو واحد شوية. دونك هدا نزلوها لهنا و تعطينا الجواب. دونك كلشي غيبقى يتعاود و عطينا. دونك 1/2. دونك هادشي مديروش بحالي، حاولوا تكتبولي تما نتوما ياك. نتوما داك الانسان مكيفهمش، فهموه بزز منكم. هادي هي الطريقة باش يعطيكم ما يتلقافينش تكم. 1/4 في 1/2 إكس ناقص 1 تي دو إكس زائد. دونك هنا خاصنا نبينو اش، خاصنا نبينو ديك الالين. دونك الالين الدراري ياك. دونك المشتقة ديالها هنا فوق شحال هي جوج. دونك خاصنا نضربو في جوج ونقسمو على جوج. دونك نقسمو على جوج. دونك 1/8 4 في جوج هي 8 ونضربو بحال درنا والو ياك. جوج إكس ناقص 1 تي دو إكس. دونك بحال بينا هاد الخاصية هادي 1/8 بينا ليها اش، بينا ليها جوج إكس ناقص 1 بريم على جوج إكس ناقص 1 ديال إكس. هادي شنا هي؟ هادي هي إلين 1/8 إلين لا فالور ابسولي إكس ناقص 1 لا فالور ابسولي ياك. ونزيد عليها الأخرين اللي باقيين ليا مثلا. دونك هادي شحال هي 1/2 إكس 3 على 3. دونك هي 1/6 إكس 3 1/6 إكس 3. عارفة علاش ياك؟ تخرج 3 في جوج 6 إكس 3 باين زائد 1 على. دونك هنا غتخرج لنا إكس على هادي شناهي هادي شناهي التكامل ديالها هي إكس أو كاري سوغ 2 ياك. إكس أس 2 على جوج في 4 هي 8 إكس على جوج زائد هنا 1 في جوج 4 1 على جوج في 1 على جوج هي 4 وهنا بطبيعة الحال يكون 1 هي إكس. دونك هادي هي التكامل ديال هادي. هي خرجناها ديال هادي كاملة ديال هادي إكس أس 3 على جوج إكس ناقص 1 تي دو إكس. دونك حنا خرجناها
دونك كيما تلاحظوا معايا راه ساهل ياك، غير كيحتاج غير الوقت وصافي. ربع ساعة درنا فيه دابا. دونك نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله مع الانتيغرال هذا.